شلون تعرفت لي على بنيه هنا عربية تخبل تخبل. شوف كتبت لها قرحبه اقلونك. محمد، ماكو شيء اسمه قرحبه واقلونك، اكتب لها اهلين وسهلين. ها، اهلين وسهلين، شلون صح تحكين؟ ايش بيك محمد؟ ماكو شيء اسمه صح صح شيء، ما ادري شنو هالكتابه هاي. please فتحي امره. ماكو شيء اسمه امره، هي كاميرا عادي، كلها فتحي كاميرا. فتحت كاميرا، فتحت. hi محمد، كيفك؟ شو اخبارك؟ شو مهضوم؟ شو وينك؟ هواي تصرف، شو يقول جاي تحكي كلب. محمد، انا اشتقت لك، كيفك؟ طمني عليك. انا حنيح. شنو حنيح؟ قلها منيح منيح. شلونك انتي؟ شلونك؟ وشلون الجهال؟ اقول لك تحكي ويا خالتك يا جهال. hi. hi محمد، مين هالشاب اللي معك؟ انا اياد، رفيقه لمحمد. اهلين اياد، كيفك؟ انا سحر. سحر، بدي اعطيك الرقم مشان نحكي. انا هم بدي احكي، لو شنو هنا انا صرت محرم بيناتكم. سحار، شو هالاحمر اللي معي؟ دبدوبي، وانت شو معك؟ انا معي شمبازي. ليه سحر؟ ليه عم تبكي؟ لا لا تكوني اخترعته من وجهه لشمبازي، إيه لاياد. ماما كتير مريضة، بدنا نعمل لها عملية، ما معي مصاري. شو امها مريضة تريد تسوي لها عملية وما عندهم مصاري؟ ابعث لك من عندي مصرانين. يا مصارين، مصاري يعني فلوس. please شباب، فيكم تساعدوني بالمصاري، واول ما يصير معي ابعتهم لكم. سحار، انت عم تحكي جاد ولا بدك تقطينا؟ قلت شنو تقطينا؟ تقطني. قد ايش سعر العملية؟ 5000 دولار. ابو جاسم، انا اترخص. ليه بدي اعطيك رقمها؟ please شباب، اذا ماما بتموت بموت وراها. وانا امي اذا تسمع مطي 5000 دولار تموتني وتموت وراي. please محمد، لا تتخلى عني، تقبرني. صارت فيها تبربئني، حلفتني بالعزيز بعد. إيه، وشنو ايش راح تسوي؟ لازم ادبر لها فلوس حتى لو اتداين. انت ايش قد عندك؟ انطيني انطيني. صدق كذب محمد، 50 ورقة منين تجيبها؟ وبعدين انت شنو علاقتك بيها وش عرفك بيها؟ اوقف، انت شنو جاي تباع على شنو؟ بدي اشوفها قاعدة ولا واقفة. ولك لا، شنو هالحكي هذا محمد؟ باوع لي باوع لي باوع لي، خليك وياي. انت اعطيتها 50 ورقة، ايش عرفت عليها؟ اخذت ال 50 ورقة وقلبت، يعني لين فتحت وياك كاميرا وتموعد قدامك شوي، خلاص انتهيت وصرت فارس احلامها. يا معود، دير بالك على روحك.